الحمد لله الذي أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث. أما بعد، قد انتشر فيروس الكورونا في أنحاء العالم وأكنافها، وقد بدأ هذا الفيروس الكورونا من مدينة ووهان التي تقع في بلدة الصين، وثم انتشر إلى عالم كلها. أعاذنا الله من هذا الفيروس، أعاذنا الله من هذا الداء. فأذكر عدة أمور حول مناسبة هذا الفيروس الكورونا. الأمر الأول سبب انتشار الفيروس، وأمر الثاني كيف يؤثر الفيروس في حياتنا، وأمر الثالث طرقه الوقاية، سبله الوقاية لنجاة هذا الفيروس، أي العلاج الروحاني، العلاج الآخر، كيف نقي أنفسنا من هذا الفيروس. أما أمر الأول سبب انتشار هذا الفيروس، قد توجد في بلد الصين مدينة ووهان التي تقع هنا سوق تجاري، هنا تباع وتشترى الحيوانات التي حرم الله تبارك وتعالى أكل لحومها، مثل الخنازير والأفاعي والكلاب والقطط والخفافيش وقاذوراتها. هنا يباع ويشترى ويؤكل الإنسان لحوم هذه الحيوانات المحرمة. وانتشر الفيروس من الحيوان إلى الإنس، ثم انتقل إلى الآخر حتى يتعدى هذا الفيروس إلى الآخر ووصل إلى أكناف العالم. أعاذنا الله من هذا الداء، أعاذنا الله من هذا الفيروس. وكيف يؤثر هذا الفيروس في حياتنا؟ يؤثر الفيروس، يصيب الإنسان والحيوان من جهاز التنفس، ثم يمكن أن يبدأ للإنسان الحمى والسعال والصداع والحكة والعطس. ما طرق الوقاية لنجاة هذا الفيروس؟ نواظب الأدعية الماثورة الذي علمنا نبينا صلى الله عليه وسلم، مثل اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. وكذلك دعاء آخر الذي علمنا نبينا صلى الله عليه وسلم: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. نواظب هذا الدعاء يوميا 3 مرات صباحا و3 مرات مساء. وكذلك أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. وأيضا لو سامح الله نرى رجلا الذي ابتلي بهذا المرض، فمباشرة ندعو ونقول: الحمد لله الذي عافاني ممن ما ابتلاك وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. هذه الأدعية الماثورة الذي علمني نبينا صلى الله عليه وسلم حري بنا أن نواظب. وبالإضافة إلى ذلك أننا نراعي قواعد الصحة. ما هي قواعد الصحة؟ فأذكر عدة قواعد، مثلا المداومة، غسل اليدين بعد السعال، بعد العطس، بعد الحكة، خاصة بعد استخدام دورة المياه، وتجنب
الشخص الذي ابتلي من الأمراض، وكذلك استخدام المنديل الورقية عند العطس عند السعال، وكذلك غسل الفواكه قبل أكله جيداً، لبس الكمام في الأماكن المزدحمة والمكتظة جداً، واستخدام المنديل عند العطس وعند الحكة وعند السعال. يجدر للرجال الحكومة أن ينفذوا أمر اجتناب أكل لحوم المحرمة. وسبحان الله، ما أزكى ديننا الإسلام، وما أطهر لديننا الإسلام، وما أحسن التعليمات الإسلامية، تعليمات البضاءة الذي علمنا ديننا. مثلا الرجل الذي يواظب الصلوات الخمسة وفي يوم 5 مرات هو يتوضأ ويغسل يديه ورجليه، بالطبع هذا الرجل سهل ويسير على النظافة. وكذلك ديننا الإسلام أحل لنا الله تبارك وتعالى من الطيبات وحرم علينا من الخبائث. نسأل الله تعالى أن يحفظ باكستان والدول الإسلامية والعالم كلها من هذه الأمراض، من أمراض السيئة